السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم مجددا في قناتي وقناتكم دنيا السيد. واليوم كأي فيديو للإفادة فقط غادي نشارك معكم واحد البوماده للأمهات اللي عندهم les bébés، اللي عندهم الرضع، زعما حديثي الوليدات اللي حديثي الولادة، يعني كيف ما كنعرفوا انهم كي يطيبوا لينا دغيا، كيطيبوا الوليدات صراحة. واخا تكوني زعما كطرفي وكتنقي وكتبدلي ال couche فوقيتها وهادي، ضروري كاين اللي كتكون عنده الجلدة ديالو حساسه، كاينه اللي كتبدل la marque ديال ال couche، كاينه اللي كديري لها واحد la couche اللي كدير ليه مثلا مسكين بحال الحكه، راه كاين الطياب اللي كيولي بحال الحكه. والناس كذلك ديال السكر، الناس ديال السكر تما مساكن الله يشافيهم ويعافيهم، حتى هما كيطيبوا، معروفة هاد القضيه. فاليوم البنات جيت نشارك معكم هاد la crème. هاد la crème اقسم بالله العلي العظيم ايتا شاركتها معكم وحتى جربتها لولدي، بحكم انا يلاه عندي وليد باقي صغيور، عندي يعني مجربه بزاف ديال les crèmes، مجربه بزاف مع وليداتي الاخرين، مجربه ما نقولش لكم، ولكن الوليد هذا طاب ليا واحد الطياب اللي بحال تقول بحال فيه القشره، ما عرفتش مناش صراحه. كنبدل ليه la couche، ولكن انا dernièrement بدلت ليه la marque ديال ال couche، طاب ليا. فملي طاب عندي انا نشارك معكم شنو جربت ليه باش ما نكونش كنكذب عليكم وما نقولش لكم، يعني غنشارك معكم انا بالنسبة ليا شنو جربت ليه واشنو اللي نفعني فيه. اقسم بالله العلي العظيم الى احسن كريم ديال الطياب، احب من احب وكره من كره. حنا عندنا الوليدات ودوزنا الوليدات وجربنا العديد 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 من les pommades، ماشي بحال هاد la crème. اقسم بالله الا كريم واعرة لدرجة في 24 ساعة كنت كنكذب، اقسم بالله الا فحال كنت كنكذب، راه رجعات la peau فحال نهار تزاد من كرشي، اقسم بالله. donc خليكم معايا، انا غادي نشارك معكم شنو جربت ليه. هادو هما اللي جربت ليه. donc هاد اليوزين حتى هو كنا كنديروه مزيان للطياب، ولكن ما عرفتش علاش ما نفعوش او لا هادشي ولا مغشوش فيه، الله اعلم، ما نقدرش نحكم. جربت ليه هادي حتى هي، يعني داكشي بحال غير كيهمد عليه وصافي. انا كنقول لكم هادي راه داك الحميرار ما بقاش، والغريب في الامر انها رخيصه، يعني ماشي شي ثمن اللي هو باهظ، رائعة وما كايناش في السوق، يعني ما بيناش. انا قلبت عليها، درت recherche في اليوتيوب ما لقيتهاش، يعني ما كاينش اللي هضر عليها. وانا نقول غادي نهضر غادي نعطيها حقها vraiment حيت تستاهل. درت كينطا المعروفة، راه معروفة على الصعيد العالمي كينطا، ولكن انا ما جاتني بحال ما بقاتش. هذه ديال موستيلا واخداها مع ال pack ديال موستيلا حتى هي زوين. هادو الشيء كله جربته كيكالمي فقط، لكن هادي ميكوديرم خطيرة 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 خطيرة، اقسم بالله الا خطيرة هاد ميكوديرم. والناس اللي عندهم الوليدات الصغار وكيعانيوا من هاد المشكل ديال الطياب جربوها. donc انا غنشارك معكم الثمن ديالها باش ما نعطلكمش. donc ها هو الثمن ديالها هو 36.70، نقولوا 37 درهم اللي هي 740 ريال. كنظن راه ماشي ثمن اللي هو غالي مقارنة بان الوليد ديالك ولا البنيته ديالك ارتاحوا، ولا حتى الوالد ديالك ولا راجلك ولا نتيا كمرا ولا ماماك عندها مسكينه الطياب ديال السكر، نصحها بهاد البوماده اللي رائعة ورحموا لي غير الوالدين. donc اللي بغى يسكريني ها هي باش تسكرينيو. هادي كنديرها ليه انا صراحة درتها ليه داك النهار بالضبط فوق ما كندير ليه change les couches كنديرها ليه. دابا واخا برا ليا من الطياب صراحة فوق ما كنبدل les couches كنديرها ليه، رائعة لانها رائعة باش ما نخليش ليه كاع فين يطيب ليا. رائعة، كندير une petite quantité، ما كنديرش كاع بزاف، نقيطه هكا هكا وصافي. رائعة بزاف البنات، رائعة. ما تبقاوش تضيعوا فلوسكم في les pommades الغاليين اولا les pommades الرخاص. جربي هادي وخلي لي commentaire. وبغيت نقول حتى للناس الا كانت شي وحده جا في عينيها الفيديو اولا شي حد جا في عينو الفيديو يخلي شهادة حق على هاد la pommade. وخليتكم على خير، نتمنى الفيديو تعجبكم ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتفيدكم بصح نيت، حيت حنا كامهات كنعانيو مع وليداتنا، الله يحفظهم لينا ويخلينا حتى حنايا ليهم. وهذا الشيء راه مروا منه والدينا، وهذا الشيء راه غير تسلسل كنمشيو منه كاملين. الله يحفظهم اجمعين والله يجعلهم ان شاء الله من الذرية الصالحة يا ربي. خليتكم على خير والى فيديو جديد ان شاء الله. donc هي هذه كيف ما كتشوفوا راها هي موضعيه، يعني كدار غير في البلاصة اللي انت هذا. راه رائعة مدسمه بحال الشكل ديال فازلين، هي واعرة واعرة بزاف صراحه، واعرة بزاف. الى اللقاء مع فيديو جديد.